لاشع نور الفرح والابتهال. مبروكك يا ليلة كلنا نسعى لها، ليلة يا طيبة يطيب فيها الاحتفال، يا عساها دايم ايامها وليالها. في حضور الطيبين الكرام من الرجال، ليلة ما مثلها في الليالي. لا ذي الجعيد اللي نباهم يشرف، ستر العذارى لبسات الزمايم، ركن من عتيبة يذري ذراهم، لحم في جو المواقف حايم. افعولهم مثل النجوم المطلة، على سما المجد المخلد شعايم. بصمة إبداع. يا منبر الشعار مالي بنايم، مالي أنا الحفلات لو. يا منبر الشعار مالي بنايم، مالي أنا الحفلات لا غبت لايم. أنا ما أعرف الشيخة اللي توزع، الشيخة اللي في كروت العزايم. أما مدحت اللي تعين فعوله، المدح ما ينباع على سام سايم، المدح ما ينباع على سام سايم. الشعر تعطى قبل تؤخذ حقوقه، ولا ترى الشاعر ليا قام هايم. كثروا على الساحة وكل يغني، لو كان ما له من قصيده غنايم. والله لو ان المدح ينطق لسانه، يقول مالي فالمهبل زايم، يقول مالي فالمهبل زايم. ودي وزير الداخلية محمد، يمنع شيوخ الكيمره والولايم. اما لي رحب قعيد في محله، شرواه لبس المدح لبس العمايم. يا المدايح والمدايح تباها، وقدر المدايح في فعول الصدايم، وقدر المدايح في فعول الصدايم. لا ذا الجعيد اللي نباهم يشرف، ستر العذارى لابسات الزمايم. ركن من عتبه يذري دارهم، لحم في جو المواقف حايم. افعولهم مثل النجوم المطلة، على سما المجد المخلد شعايم، على سما المجد المخلد شعايم. النعم الطيب قرين مع اسمه، يوم المراجل الدواهين عايم. ومن دون قاصر في رجال المهمة، كان الجعيد اللي ذبح له تمايم. بيوتهم منصى شيوخ وطراقي، يفرق كرمهم عن جميع الكرايم، يفرق كرمهم عن جميع الكرايم. صوت المراحب عند بابه يشادي، رعد غر والمباخر نسايم. الضيف كان في حلالهم معزب، يوم الكرم ما هو بذبح البهايم. من الجناب وحسن الطيب وريبه، قبل الشحم وبهرة التوايا، قبل الشحم وبهرة التوايا. مثل المقام اللي عنينا عشانه، كسابت الطرف بقوة العزايم. مقام ابو مهنا مقام يجمل، رجل تحفه النواميس دايم. لرفعة مع الغريب تدلى، ذخر الغصن اللي سوت الغمايم، ذخر الغصن اللي سوت الغمايم. غيث على الضامي قراح مصفى، وشر على قلوب الخصوم الغرايم. ناره لضيفانه يا حالي سناها، نور الصباح اللي يفج الضرايم. الله يبارك له ويسعد. عزمه لقطع الخرايم. مبروك يا محمد يا قرم العيالي، مبروك يا اللي من ذخر ناس شجعان، ومبروك يا مشاري يا ذرب الفعالي، أقولها والله من صادق لسان. بصمة إبداع. يا هاجس عبر بيوت جزال، يا بيوت شغالية تبالغ، يا هاجس عبر بيوت جزال، يا بيوت شر غالية تبالغ، ما بسم ابو نايف نعد الطوالي، بادر بدر دايم آل العز عرفان، قصيدة يدي بها للرجال، لا الليل في ساحة المجد عنوان. أهل الكرم والكذا وسط الدلال، ميقافهم واحد وميراث جدة، سلام مني عد برق الخيال، سلام يا الحفلة رافع وظيفة. في حفلة محمد رفيق الخصالي، راعى الوفا والطيب من طول الازمان، ومشاري المحزن بوقت القتال، خصم على الميقاف لاحان عدوان، انا اشهد انك في طول الليالي، شيخ ولد شيخ على العز طنخان. أفعالهم والله ما هي قلالي، ذوي غصن والنعمة في كل ميدان. مبروك يا محمد يا قرم العيالي، مبروك يا اللي من ذخر ناس شجعان، ومبروك يا مشاري يا درب الفعالي، يا قولها والله من صادق لسان. يا هاجس حفر بيوت جزالي، يا بيوت شر غالية تنبال ثمان، بسم ابو نايف نعد الطوالي، بادر بدر دايم آل العز عرفان، قصيدة يدي بها للرجال، لا الليل في ساحة المجد عنوان. أهل الكرم والكذا وسط الدلال، ميقافهم واحد وميراث جدة، سلام مني عد برق الخيال، سلام يا الحفلة رافع وظيفة. في حفلة محمد رفيق الخصالي، راعى الوفا والطيب من طول الازمان، ومشاري المحزن بوقت القتال، خصم على الميقاف لاحان عدوان، انا اشهد انك في طول الليالي، شيخ ولد شيخ على العز طنخان. أفعالهم والله ما هي قلالي، ذوي غصن والنعمة في كل ميدان. مبروك يا محمد يا قرم العيالي، مبروك يا اللي من ذخر ناس شجعان، ومبروك يا مشاري يا درب الفعالي، يا قولها والله من صادق لسان، واختامها ما فيها جدال، يهدي لكم شري ومن ذوق الالحان، ومن ذوق الالحان. يا هاجس عبر بيوت جزالي، يا بيوت شر غالية تبالغ، يا هاجس عبر بيوت جزالي، يا بيوت شر غالية تنبال ثمان، بسم ابو نايف نعد الطوالي، بادر بدر دايم آل العز عرفان، قصيدة يدي بها للرجال، لا الليل في ساحة. والمزون الممطرة والسعد في فالها، ذي حلال يدرج كيفها وسط الدلال، تكرم الضيفان والجال من جالها، عند لا تجعد والنعم يكرم السبال، الوفا عنوانها والظفر من فالها. مرحبا ترحيبة سقاها برق الخيال، والمزون الممطرة والسعد في خيالها، في حلال يدرج كفاها وسط الدلال، تكرم الضيفان والجار لا من جالها، عند لا تجعد والنعم يكرم السبال، الوفا عنوانها والكرم من فالها، الوفا عنوانها والظفر من فالها. مرحبا ترحيبة سقاها برق الخيال، والمزون الممطرة والسعاد في خيالها. مرحبا ترحيبة سقاها برق الخيال، والمزون الممطرة والسعاد في خيالها، في حلال يدرج كفاها وسط الدلال، تكرم الضيفان والجار لا من جالها، عند لا تجعد والنعم يكرم السبال، الوفا عنوانها والظفر من فالها. عند من مهدى تجود مثل عد زلال، ابن عامر يحسبون المراجل وجالها، في يمين درعهم هنا ليا قال طال، تستوي فيها المدايح وهو يزالها. ليلة لا شع نور الفرح والابتهال، مبروكك يا ليلة كلنا نسعى لها. ليلة يا طيبها يطيب فيها الاحتفال، يا عساها دايم ايامها وليالها، في حضور الطيبين الكرام من الرجال، ليلة ما مثلها في الليالي الحالة. يا مشاري الف مبروك يا مسند خوال، والنعم من عزوة عمها من خالها، يا كفوف للعطا مرخص جهدا ومال، والفخر والمجد والطيلات ترقى لها. يا محمد الف مبروك يا وافى الخصال، يا عزيز من عزاز تعد رجالها، يا عسى وافراحكم دايما طول الليال، والفرح عنوانها والسعاد يبرى لها. مرحبا ترحيبة سقاها برق الخيال، والمزون الممطرة والسعاد في خيالها، في حلال يدرج كفاها وسط الدلال، تكرم الضيفان والجار لا من جالها، عند لا تجعد والنعم يكرم السبال، الوفا عنوانها والظفر من فالها. عند من مهدى تجود مثل عد زلال، ابن عامر يحسبون المراجل وجالها، في يمين درعهم هنا ليا قال طال، تستوي فيها المدايح وهو يزالها. ليلة لا شع نور الفرح والابتهال، مبروكك يا ليلة كلنا نسعى لها. ليلة يا طيبها يطيب فيها الاحتفال، يا عساها دايم ايامها وليالها، في حضور الطيبين الكرام من الرجال، ليلة ما مثلها في الليالي الحالة. يا مشاري الف مبروك يا مسند خوال، والنعم من عزوة عمها من خالها، يا كفوف للعطا مرخص جهدا ومال، والفخر والمجد والطيلات ترقى لها. يا محمد الف مبروك يا وافى الخصال، يا عزيز من عزاز تعد رجالها، يا عسى وافراحكم دايما طول الليال، والفرح عنوانها والسعاد يبرى لها. لا ذا الجعد اللي نباهم يشرف، ستر العذارى لبسات الزمايم، ركن من عتيبه يذري ذراهم، لحم في جو المواقي. فعولهم مثل النجوم المطلة على سما المجد المخلد شعايم. بصمة إبداع. يا منبر الشعر مالي بنايم، مالي أنا الحفلات لو بنت. يا منبر الشعر ماني بنايم، مالي أنا الحفلات لا غبت لايم. أنا ما أعرف الشيخة اللي توزع، الشيخة اللي في كروت العزايم. أما مدحت اللي تعين فعوله، المدح ما ينباع لسام سايم، المدح ما ينباع لسام سايم. الشعر تعطى قبل تؤخذ حقوقه، ولا ترى الشاعر لياقه مهايم. كثروا على الساحة وكل يغني، لو كان ما له من قصيده غنايم. والله لو ان المدح ينطق لسانه، يقول مالي بالمهبل زايم، يقول مالي بالمهبل زايم. ودي وزير الداخلية محمد، يمنع شيوخ القيمره والولايم. اما لي رحب قعيد في محله، شرواه لبس المدح لبس العمايم. يا المدايح والمدايح تباها، وقدر المدايح في فعول الصدايم، وقدر المدايح في فعول الصدايم. لا الجعيد اللي نباهم يشرف، ستر العذرة لابسات الزمايم. ركن من عتبه يدري دارهم، لحم في جو المواقيف حايم. فعولهم مثل النجوم المطلة، على سما المجد المخلد شعايم، على سما المجد المخلد شعايم. النعم الطيب قرين مع اسمه، يوم المراجل الدواهين عايم. ومن دون قاصر في رجال المهمة، كان الجعيد اللي ذبح له تمايم. بيوتهم منصى شيوخ وطراقي، يفرق كرمهم عن جميع الكرايم، يفرق كرمهم عن جميع الكرايم. صوت المراحب عند بابه يشادي، رعد غر والمباخر نسايم. الضيف كان في حلالهم معزب، يوم الكرم ما هو بذبح البهايم. من الجلاب وحس منطق وعيبه، قبل الشحم ومباهرة التوايا، قبل الشحم ومباهرة التوايا. مثل المقام اللي عنينا عشانه، كسابة الطلة بقوة العزايم. مقام ابو مهنا مقام يجمل، رجل تحفه النواميس دايم. لرمعة مع الغريب تدلى، ذخر الغصن اللي سوت الغمايم، ذخر الغصن اللي سوت الغمايم. غيث على الضمي قراح مصفى، وشر على قلوب الخصوم الغرايم. ناره لضيفانه يحالي سناها، نور الصباح اللي يفج الضرايم. الله يبارك له ويسعد عياله، ويكفيهم الله صدوف الطمايم، ويكفيهم الله صدوف الطمايم. مشاري وذرب المناهج محمد، دايم مع اسلوب المراجل مدايم. الرجل تثبت سمعته من ذراعه، والطيب طرقه والهقاوي قوايم. من لا يجمل سمعته من يمينه، ما يسعف عزمه لقطع الخرايم، ما يسعف عزمه لقطع الخرايم، ما يسعف عزمه لقطع الخرايم. يا منبر الشعر ماني بنايم، ومالي عن الحال. لا تلاغب تلايم. أنا ما أعرف الشيخة اللي توزع، الشيخة اللي في كروت العزايم، الشيخة اللي في كروت العزايم. يا منبر الشعار ماني بنايم، ومالي على الحفلات لاغب تلايم. انا ما اعرف الشيخة اللي توزع، الشيخة اللي في كروت العزايم. اما مدحت اللي تعينا فعوله، المدح ما ينباع لا سام سايم. الشعر تعطى قبل تاخذ حقوقه، ولا ترى الشعر ليقام هايم. كثروا على الساحة وكل يغني، لو كان ماله من قصيده غنايم. والله لو ان المدح ينطق لسانه، ليقول مالي فالمهبة اللزايم. ودي وزير الداخلية محمد، يمنع شيوخ الكاميرا والولايم. اما لي رحب جعيد محله، شرواه لبس المدح لبس العمايم. يزهى المدايح والمدايح تباها، وقدر المدايح في فعول الصتايم. لا الجعيد اللي نباهم يشرف، ستر العذارى لابسات الزمايم. ركن من عتبه يذري ذراهم، لا حامي في جو المواقف حايم. فعولهم مثل النجوم المطلع، على سما المجد المخلد شعايم. النعم للطيب قرين مع اسمه، يوم المراجل للدواهي نعايم. من دون قاصر في رجال المهمة، كان الجعيد اللي ذبح له تمايم. بيوتهم منصى شيوخ وطراقي، يفرق كرمهم عن جميع الكرايم. صوت المراحب عند بابه يشادي، رعادي غرا والمباخر نسايم. الضيف كان في حللهم معزب، يوم الكرم ما هو بذبح البهايم. لين الجناب وحسن منطق وريفه، قبل الشحم ومبهرات توايم. مثل المقام اللي علينا عشانه، كسابة الطلب قوى العزايم. مقام ابو مهنا مقام مجمل، رجل تحفه النواميس دايم. له ربعة مع الغريب تدلى، ذخرا لغصن اللي سوات الغمايم. غيثا على الضمي قراح مصفى، وشرا على قلوب الخصوم الغرايم. نارا لضيفنا هي حالي سناها، نور الصباح اللي يفج الظلايم. الله يبارك له ويسعد عياله، يكفيهم الله من صدوف الطمايم. مشاري وذرب المناهج محمد، دايم مع اسلوب المراجل ندايم. الرجل تثبت سمعته من ذراعه، والطيب طرقه والهقاوي قوايم. من لا يجمل سمعته من يمينه، ما يسعف عزمه لقطع الخرايم. من لا يجمل سمعته من يمينه، ما يسعف عزمه لقطع الخرايم. مبروك يا محمد يا قرم العيالي، مبروك يا اللي من ذخر ناس شجعان، ومبروك يا مشاري يا ذرب الفعالي. أقولها والله من صادق لسان. بصمة إبداع. يا تسعفر بيوت جزال، يا بيوت شغاليات بالثمان، يا هاجس حفر بيوت جزال، يا بيوت شر غاليات بالثمان. باسم ابونا يفنى عد الطوالي، بادر بدر دايم آل العز عرفان. قصيدة يدي بها للرجال، لا الليل في ساحة المجد عنوان. أهل الكرم والكذا وسط الدلال، ميقافهم واحد وميراث جدان. سلام مني عد. مبروك يا مشاري يا درب الفعالية، قولها والله من صدق لسان. يا هاجس يحفر بيوت جزالية، ابيات شعر غالية بالاثمان. باسم ابو نايف نعد الطوالي، بادر بدر دايم آل العز عرفان. قصيدة يدي بها للرجال، للي لهم في ساحة المجد عنوان. أهل الكرم والكذا وسط الدلال، ميقافهم واحد وميراث جدان. سلام مني عد برق الخيال، سلام يا للحفل رفع وضيفان. في حفلة محمد رفيق الخصالي، راعى الوفا والطيب من طول الازمان. ومشاري المحزن بوقت القتال، خصم على الميقاف لاحان عدوان. انا اشهد انك في طول الليالي، شيخ ولد شيخ على العز طنخان. افعالهم والله ما هي قلالي، ذوي غصن والنعمة في كل ميدان. مبروك يا محمد يا قرم العيالي، مبروك يا اللي من ذخر ناس شجعان. ومبروك يا مشاري يا درب الفعالية، قولها والله من صدق لسان. واختامها ما عاد فيها جدال، يهدي لكم شعري ومن ذوق الالحان. مرحبا ترحيب تنساقها برك الخيال، والمزون الممطرة والسعد في بالها، ذي حلال يدرج كيفها وسط الدلال تكرم الضيفان والجار لا من جالها. عند لا تجعد والنعم يكرم السبال، الوفا عنوانها والظفر من فالها. مرحبا ترحيبة سقاها برق الخيال، والمزون الممطرة والسعد في خيالها، في حلال يدرج كيفها وسط الدلال، تكرم الضيفان والجار لا من جالها. عند لا تجعد والنعم يكرم السبال، الوفا عنوانها والكرم من فالها. الوفا عنوانها والظفر من فالها. مرحبا ترحيبة سقاها برق الخيال، والمزون الممطرة والسعاد في خيالها. مرحبا ترحيبة سقاها برق الخيال، والمزون الممطرة والسعاد في خيالها. في حلال يدرج كفاها وسط الدلال، تكرم الضيفان والجار لا من جالها. عند لا تجعد والنعم يكرم السبال، الوفا عنوانها والظفر من فالها. عند من مهدت جود مثل عد زلال، ابن عامر يعزبون المراجل وجالها. في يمينه درعهم هالنالية، قال طال تستوي فيها المدايح وهو يزالها. ليلة لا شع نور الفرح والابتهال، مبروكك يا ليلة كلنا نسعى لها. ليلة يا طيبة يطيب فيها الاحتفال، يا عساها دايم ايامها وليالها. في حضور الطيبين الكرام من الرجال، ليلة ما مثلها في الليالي الحالة. يا مشاري الف مبروك يا مسند خوال، والنعم من عزوة عمها من خلاها. يا كفوف للعطا مرخص جهدا ومال، والفخر والمجد. الفرح والابتهال. مبروكك يا ليلة كلنا نسعى لها، ليلة يا طيبة يطيب فيها الاحتفال، يا عساها دايم ايامها وليالها. بحضور الطيبين الكرام من الرجال، ليلة ما مثلها في الليالي الحلا. يا مشاري الف مبروك يا مسند خوال، والنعم من عزوة عمها من خلاها. يا كفوف للعطا مرخصة جهدا ومال، والفخر والمجد والطيلة ترقى لها. يا محمد الف مبروك يا وافى الخصال، يا عزيز من عزاز تعد رجالها. يا عسى وافراحكم دايما طول الليال، والفرح عنوانها والسعد يبرى لها. لا ذا الجعد اللي نباهم يشرف، ستر العذارى لبسات الزمايم، ركن من عتبه يذري ذراهم، لحم في جو المواقف حايم. افعولهم مثل النجوم المطلة، على سما المجد المخلد شعايم. بصمة إبداع. يا منبر الشعر مالي بنايم، مالي أنا الحفلات لو يا منبر الشعر مالي بنايم، مالي أنا الحفلات لا غبت لايم. أنا ما أعرف الشيخة اللي توزع، الشيخة اللي في كروت العزايم. أما مدحت اللي تعين فعوله، المدح ما ينباع على سام سايم، المدح ما ينباع على سام سايم. الشعر تعطى قبل تؤخذ حقوقه، ولا ترى الشاعر لياقه مهايم. كثروا على الساحه وكل يغني، لو كان ما له من قصيده غنايم. والله لو ان المدح ينطق لسانه، يقول مالي فالمهبل زايم، يقول مالي فالمهبل زايم. ودي وزير الداخليه محمد، يمنع شيوخ الكيمره والولايم. اما لي رحب قعيد في محله، شرواه لبس المدح لبس العمايم. يا المدايح والمدايح تباها، وقدر المدايح في فعول الصدايم، وقدر المدايح في فعول الصدايم. لا ذا الجعيد اللي نباهم يشرف، ستر العذارى لابسات الزمايم. ركن من عتبه يذري دارهم، لحم في جو المواقف حايم. افعولهم مثل النجوم المطلة، على سما المجد المخلد شعايم، على سما المجد المخلد شعايم. النعم الطيب قرين مع اسمه، يوم المراجل الدواهين عايم. ومن دون قاصر في رجال المهمة، كان الجعيد اللي ذبح له تمايم. بيوتهم منصى شيوخ وطراقي، يفرق كرمهم عن جميع الكرايم، يفرق كرمهم عن جميع الكرايم. صوت المراحب عند بابه يشادي، رعد غر والمباخر نسايم. الضيف كان في حلالهم معزب، يوم الكرم ما هو بذبح البهايم. من الجناب وحسن الطيب وعريبه، قبل الشحم ومباهرة التوايا، قبل الشحم ومباهرة التوايا. مثل المقام اللي عنينا عشانه، كسابة الطلة بقوة العزايم. مقام ابو. لمن نبيه قد بعث فدوخت بعوثه من قد عثى، ثم الصلاة والسلام ما حكت حمائم حمائما إذا بكت، وهزت الغصون أنفاس الصبا فهيجت صبابة لمن صبا. وبعد أني باليقين أشهد شهادة الإخلاص أن لا يعبد مألوه سوى الرحمن من جل عن عيب وعن نقصان، وأن خير خلقه محمدا من جاءنا بالبينات والهدى، صلى عليه ربنا ومجدا، والآل والصحب دواما سرمدا. ثم أما بعد، ضيوفنا الكرام، مشايخ وأعيان ووجهاء القبائل، رجال الأعمال والإعلام، رجال الشعر والأدب، الحضور المبارك، أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، تحية أهل الجنة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أيها الحفل الكريم، أيها الضيوف الأكارم، أهلا وسهلا بكم، حللتم أهلا ووطئتم سهلا. نرحب بكم جميعا أجمل ترحيب باسم الشيخ سعد بن عامر الجعيد وأبنائه، والذين يرحبون بنا جميعا أجمل ترحيب في هذه الليلة المباركة وفي هذا المساء الجميل الذي نحتفل فيه وإياكم بمناسبة زواج الشابين مشاري بن سعد الجعيد ومحمد بن سعد الجعيد. ونقول لهما كما قال المصطفى صلوات ربي وسلامه عليه: اللهم بارك لهم وبارك عليهم واجمع بينهم في خير. ضيوفنا الأعزاء، نقف وإياكم مع القصائد المنبرية وقصيدة ترحيبية بهذه المناسبة، ومع الشاعر المتألق متعب بن عفنان الجعيد، فليتفضل مشكورا. سلام تسليم أهل الوفا والمناعيد، تخصب مهنا وهذا الحفل كله. يا مرحبا يا الوجيه المسافير، عند ابو سعد يقول حياكم الله. السلام عليكم، حياكم الله. أبارك لأخواني مشاري ومحمد وأقول لهم كما قال الرسول اللهم صل وسلم على سيدنا محمد: اللهم بارك لهما وبارك عليهم واجمع بينهم في خير. يا مرحبا باللي حضر عند الردادين، ترحيب يحلى بها نص المقالي. يا مرحبا ترحيب تسوى ملايين، على الشحم ومبهرات الدلالي. باسم ذوي عامر، باسم ذوي عامر هلا المحفل الزين، افخر بهم وافخر بربعي وحالي. عيال عامر فالملاقة شجاعين، عامر سهام الموت والراس عالي. يحق لي افخر بكم يا السلاطين، اسم على مسمى فديت الخوالي. تستاهلون المدح، تستاهلون المدح، للمدح زهير، يستاهلونه يوم جاله مجالي. الطيب واضح، الطيب واضح يا خوالي من السنين، واقولها كلي فخر بالرجالي. ومن دون قاصر، ومن دون قاصر في حقوق الردادين، حنا ذوي مسيب صقور العلالي. وقفاتنا ما تنسي بالميادين، خصيمنا ناسمه واسم الجمالي. من طيبنا، من طيبنا ترجح جميع الموازين، متقاسمين الطيب والمجد عالي. صلوا على اللي ذكر ضايع من سنين، شفيعنا لجت حالي وحالي. سلامتكم. سالم وغانم، صح الله لسانك. أيها الحفل الكريم، أما الآن مع الشاعر المتألق والمتميز فارس سعود السميري وقصيدة بهذه المناسبة، فليتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساكم الله بالخير. يشرفني وجودي عندكم الليلة هذا جعيد ويذوي غصن، الله يجملني معكم. يا منبر الشعار ماني بنايم، ولا مالي عن الحفلات لا غبت لايم. انا ما اعرف الشيخه اللي توزع، الشيخه اللي في كروت العزايم. يا منبر الشعار ماني بنايم، ومالي عن الحفلات لا غبت لايم. انا ما اعرف الشيخه اللي توزع، الشيخه اللي في كروت العزايم. اما مدحت اللي تعينه فعوله، المدح ما ينباع لا سامع سايم. الشعر تعطى قبل تؤخذ حقوقه، ولا ترى الشاعر اذا قام هايم. كثروا على الساحه وكل يغني لو كان ماله من قصيده غنايم. ودي وزير الداخليه محمد يمنع شيوخ الكاميرا والولاية. ودي وزير الداخليه محمد يمنع شيوخ الكاميرا والولايم. اما اللي ارحب جعيده في محل شرواه، لبس المدح لبس العمايم. يزهى المدايح والمدايح تباها قدر المدايح في فعول الستايم. يزهى المدايح والمدايح تباها قدر المدايح في فعول الستايم. لا الجعيد اللي نباهم يشرف ستر العذارى لابسات الزمايم. لا الجعيد اللي نباهم يشرف ستر العذارى لابسات الزمايم. ركن من عتابه يذري ذراهم، لحام في جو المواقيف حايم. فعولهم مثل نجوم مطلة على سما المجد المخلد شعايم. النعم للطيب قرين معسمه، يوم المراجل للدواهي نعايم. ومن دون قاصر في رجال المهمة تسنى الجعيد اللي ذبح له تمايم. ومن دون قاصر في رجال المهمة سن الجعيد اللي ذبح له تمايم. بيوتهم منصى شيوخ وطراقي يفرق كرمهم عن جميع الكرايم. صوت المرحب عند بابه يشادي رعاد غره والمباخر رسايم. صوت المرحب عند بابه يشادي رعاد غرا والمباخر نسايم. الضيف سن في حللهم معزب، يوم الكرم ما هو بذبح البهايم. لين الجناب وحسن منطق وريفه قبل الشحم من بهراتنا توايم. مثل المقام اللي علينا عشان مثل المقام اللي علينا عشان كسابة الطرب قوة العزايم. الضيف كان في حللهم معزب، يوم الكرم ما هو بذبحه البهايم. لين الجناب وحسن منطق وريفه قبل الشحم من بهراتنا توايم. مثل المقام اللي علينا عشانه كسبت الطاله بقوة العزايم. مقام ابو مهنا مقام مجمل، رجل تحفاه النواميس دايم. له ربعة معها الغريب تدله ذخر الغصن اللي سوات الغمايم. غيث على الضامي قراح مصفى، وشر على قلوب الخصوم الغرايم. ناره الضيفان حالي سناها، نور الصباح اللي يشع نور الصباح اللي يفج الظلايم. ناره الضيفان حالي سناها، نور الصباح اللي يفج الظلايم. الله يبارك له ويسعد عياله ويكفيهم الله من صدوف الطمايم. مشاري وذرب المناهج محمد دايم مع سلوم المراجل ندايم. الرجل تثبت سمعته من ذراعه، والطيب طرقه والهقاوي قوايم. من لا يجمل سمعته من يمينه ما يسعف عزم القطع الخرايب. وسلامتكم والله يجملني معكم. سالم غانم صح لسانك وبيض الله وجهك. أيها الحفل الكريم، الآن قصيدة مع الشبل ناصر بن نواف الجعيد، فليتفضل مشكورا. مساكم الله بالخير. معكم ناصر بن نواف بن نايف بن شامان، معي بيتين من ديار العرسان مشيري ومحمد. من راس بن شامان جاهد مستعد في حفلة شعشع بها نور القمر. يا مرحبا واعداد من راعد رعد عند الرجال اللي كرمها مستمر. مبروك يا مشيري يا محمد سعد، وعسى السعادة دائما طول الدهر. سلامتكم. صح لسانك، الله يعطيك العافية. أيها الحفل الكريم، أيها الضيوف الأعزاء، أستأذنكم بالأخذ بكم إلى جمال الحرف وعذوبة المعنى وجزالته. الشعر هو لسان العرب، والشعر هو صوت القبيلة. تعاريف الشعر كثيرة، ولكن أحبها إلي بأنه عذب الكلام. وفي هذه الليلة بإذن الله يجمعنا به وبكم شعراء تسابقوا بالشعر وليس للظهور، تسابقوا تقديرا للعريسين ولأهل الحفل. كيف أقدمهم وهم متقدمون؟ سأدع قصائدهم تتحدث عنهم، ولكن اسمحوا لي أن أعرف بكل شاعر منهم على حدة. أول شعراء هذه الليلة شاعرا يخطو نحو الجمال، وجمال شعره بصورته وجزالته، شاعر لو كان للإبداع عنوان لقلت هو عنوان. كتب فأبدع، وألقى فأسمع. رحبوا معي بالشاعر الكبير والمتميز عبد الرحمن بن محمد بن بديع الشهراني، فليتفضل في منصة الأمسية. أعزائي الحضور، أما شاعرنا الثاني لهذه الليلة شاعر كاد أن يكسب المليون، ولكنه كسب قلوب الملايين من الجماهير بقوة شعره وفصاحة لسانه وحسن خلقه. رحبوا مع الشاعر الكبير والمتميز عبد الله بن فيحان السميري، فليتفضل منصته. أهلا وسهلا بكم جميعا. نبدأ أمسيتنا لهذه الليلة مع كبار الشعراء، ونبدأ أول قصيدة مع الشاعر المتميز عبد الله السميري، فليتفضل مشكور. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساكم الله بالخير. تاج الراس، درع الجنب، حزام الظهر، الجعده ربعي تاج راسي. كلكم امسيكم بالخير، واقول كل لحظه وانتم طيبين، وكل عام وكل يوم وكل شهر. ابارك اخواني العرسان واقول بالتوفيق، الله يهنيكم. واشكر استاذي، لو انه ما باستاذي سنا، لكن استاذي شعر بن بديع، والله اني اقولها صادق. بن بديع بحل من فحول الشعراء، ويشرفني الليله بوجودي معه والله. يقول الله يا ربي تحقق مطلبي بزينة الدنيا وبالوجه الصبوح، أقول وصلي على وجه النبي ولا احتقر من قوم نوح وحق نوح، ولا نسيت أدعي لأمي وأبي والروح، والله ما بعدها اليوم روح. يا سعد بن عامر تدلل، وش تبي؟ أنا معك واروح أين ما تروح، في لحيتي يا تاج راسي، وش نبي؟ إني لعمر لك على قمها صروح، ما دام هذا أرضي وهذا كوكبي، نذر علي ما على كفنا شحوح، لكن علي يا الظوامي واشربي هالتاج تيمه في كم عيننا تفوح، وجودي اثبته وانا في ابو ظبي، يوم الدكاتره ما يدوون الجروح، من مشرقي ينبيك عني مغربي، ومن السقوط تعرف ايش قدر النجوح، ونترجموا لك الانجليزي العربي، انا اقدر اترجم لك القمري ينوح، وانا من الدنيا برمتها مبي الا الطموح اللي ما بيت طموح، ولا تسامر راس مالي مكسبي لهم غال خفاق والقلب النصوح، ولا تجعل عنهم السبه يهبي، ومن المدوح لهم جزيلات المدوح، والربع عتيبه خوار افضل النبي، لهم كلام الصدق ما بمزوح، لهم كلام الصدق ما بمزوح. سلامتكم. صح لسانك، بيض الله وجهك. أما الآن قصيدة ومع الشاعر المتميز محبوب الجماهير، أنا سميته محبوب الجماهير، عبد الرحمن بن بديع. السلام عليكم، مساكم الله بالخير جميع. نبارك لأهل الشام وأتشرف بحضوري عندكم. وفي البداية قصيدة وطنية في الأحداث. يقول أرض اليمن دار العروبة والإيمان، وحنا ذراها من حبوب السمايم. يوم انتخت في قايد العرب سلمان جينا حمية ما ندور غنايم، ومن ضرب صنعاء طاحت جبال مران، يوم ان عفاش اسود الوجه نايم، رجت من المخال يا فج عطان وانهار لو انه بعاف القسايم، ونزلت يا الحوثي لصنعاء وعمران، وعثيت فيها بالفتن والجرايم، تعطي المهبل صك جنه غفران دجال واللي يتبعونك بهايم، كأنك حسن زبيره بحزب لبنان ما عندك ولا عنده الا الشتايم، تشتم ابا بكر وعمر وعثمان، ويلعنك يوم الوقف محرم وصايم، تمشي بأوامر مرشد الفرس فيران، واجنبت لكن ذوقوك الهزايم، تعز والضالع وشبوه وبيحان، بعد الحوثي وراها غنايم، عيوا عليها احفاد حميره وكهلان اهل النبش ومعصبينه العمايم، ونادوا بسلمان العروبه حلال، وقامت على راسك تحوم الحوايم، هده صقور بلا مخالب وجنحان، خلوا جثثكم للضواري ولايم، شرايد تدخل دهاليز جردان، وجنايز بين الحفر والقمايم، متعلمين ابناء قبايل وشجعان مثل السباع اللي تذب الخرايم، وفزعاتنا للجار ما هو من الان قدايم يحيها، من قدايم حنا كتبنا غيظنا قدر الامكان، نقفعنا والحلم ما هو بدايم، جينا ندكك والرساله لطهران، ووصلت رسالتنا بوقت ملايم، وشعب اليمن حنا وهم ربع واخوان، ولا يذوقون القهر والظلايم، ذكر نبي الله الاول سليمان، وامر اليمن بيات ذكر عظايم، وابغى على منهج سليمان سلمان وقدرته للعزم تاتي العزايم. وسلام. صح لسانك، بيض الله وجهك. أيها الحضور، الآن قصيدة ومع الشاعر عبد الله السميري. بمديع، اسمع يا بمديع وعلم ربعك والحكي، لا تستمع في حكاها، والله يمين اليمين والله كل شهر نسوى وياها. اسمع يا ابن مديع وعلم ربعك والحكي، لا تستمع في حكاها، والله يمين اللي يميننا، والله ان كل شهران نسوى وياها. وحنا يا ابو داحم وانا عبد الله روس الجبال الطايله نرقاها، ولا يهمك من تحكى عنا، مقربة ايداها بفعل ايداها. واسمع يا ابن مديع وعلم ربعك واهل الحكي، لا تستمع في حكاها، والله يمين الا يمين والله ان عوض حنقا سقناها. يا مصور الحفله تعال وصور، واللي يدورها يبي يلقاها. لو اسالك انت لماذا تصور بتقول لي مهنه وانا اهواها، ولو اسالك ليش العرب مجتمعه بتقول مدعوه وانا وياها. واقول لك فعلا وصح لسانك قدر الرجال الطيبه في الحاها. واسمع يا ابو داحم وعلم ربعك واهل الحكي، لا تستمع بحكاها، والله يمين الا يميننا، والله ان جعيت نقاها يحماها. امثال بن عامر صوت ولا صوره، الطيب ورث اجدادها لباها. اهل المكان المرتفع والعالي واهل بيوت عامرنا مبناها، ما هم في حاجه لمدحة شاعر ولا الكلمه واحدنا يقراها. واسمع ابن بديع وعلم ربعك واهل الحكي، لا تستمع بحكاها، والله يمين الا يمين والله ان الوطن برواحنا نفداها. وانت تعرفني يمكن اخربها، يمكن اجيب العيد شوياها، ملقع وشاعر وخطب العالم واسوي اللي ما حد سواها. مره حلمت اصير رئيس دوله، عرفت مني وانا وياها، ومره حلمت اصير لاعب كوره، خبصت ملعبنا على مرماها، ومره حلمت اني بفك عياده وبلشت في دار العرب ودواها، ومره حلمت اجي مكان الكابتن الكرسي الدوار ما رضاها. عقب اكتشفت اني انسان عادي ما حسبت عن نفسي وحسب الله. واسمع يا ابن بديع وعلم ربعك واهل الحكي، لا تستمع في حكاها، والله يمين الا يمين والله اعتبها الهلا ما حد سواها، الهلا اعتبها ما حد سواها. السلام عليكم. صح لسانك. عطنا قصيدة ثانية يا ابو. يقول ما هو حرام تفرد العصفورة وتوضح المعنى من الصورة، أنت تعتبرها يا الغبي دعاية، وأنت تعتبرها يا الذكي فزورة، وأنت على البركة يا مانع تاكي مثل الرديف اللي ملازم كورة، وأنا اللي دورتني تلقاني أنا وبن جدران في المقصورة. ندرس الطلاب بالمجاني في فلسفة الشعر هي وبحوره، نداوم العام الدراسي كله نمتع الدورة، نستقبل دوره 10 عوام وحالنا هي. ابو محمد كان ما شاف بزوره، وعذر الجبان انه يدور سيفه، وعذر البليد المسح السبوره، والناس اللي قالت ولما قالت ما ينصف الشاعر سوى جمهوره، يخلي اعدائه وحزب اعدائه على صفيح ساخن تنوره، في كل قرن من القرون عجوبه، في كل عصر من العصور اسطورة. يا شيخنا اللي فاقهم في دينك الطيبة ما عنك مقصورة، لان المشايخ هم قدوة الامة، وصار كل واحد يؤدي دوره. والحوثي اللي ما تخاف من الله وجرايمك ماليتنا المعمورة، هناك كهل وكاهل في الملجا، وهناك طفل لعبته مكسورة، حسبي عليها الله ونعم بالله يترى جثته في جاخوره. والشاعر يا الشاعر اللي شفت نفسك واجد، انت ضحية نفسك المغروره، كانت تجاهلنا ترانا حنا الصين سورة ما تغير سورة. تذكر قبل كم عام يوم تجيني تطلبني اخذ لك معي كم صوره، حنا هل المجد القديم التالي، حنا هل الشوره لجات الشوره، ما يلحق الواثق بنفس الشكه مثل القبر ما حد يغاطط نوره. ويا الغاوي اللي فوق راسك ريشه وثقافتك في زاوية محصورة، لا تزعج الشاعر لان الشاعر انت لك دستورك وله دستوره. ويا بنت يلي والدينش وانتي يا مترفه يا مدلعه يا مورة، يا ما خذيتينا ظهورنا تغافل ونفوسنا من هيتن مامورة، من غض عودش يشكي من جعودش، ومن البلوزة تشكي التنوره، والاطلسي يسخر بحلف الناتو، وايران من حلف العرب مقهوره، حتى الربيع العربي يمسخها، حتى الحليب يطلعها من طوره، حتى العرب كادوا يروحوا فيها، حتى سماهم ما تطير طيوره. هذاك ومن ميليشيات الحوثي، وهذاك ومن مشجعين الكورة، وهذا عليه من الخزينة طاقة، وهذا عليه يسدد الفاتورة، لكن صاروا كلهم يد وحده يوم عجز سلمان اخوه نوره. حنا في الدولة من عند الدولة، نموت في جيزان قبل شروره، اللي تعرفه والجميع يعرفه بس هو نفس الادمي مامورة، واللي بقوله الجميع يقول يلا اجعل ذنوبنا مغفوره، يلا اجعل ذنوبنا مغفوره. السلام عليكم. سالم غانم صح لسانك وبيض الله وجهك. اما الان قصيدة بعنوان عشنا زمان اوله غير تاليه، ومع الشاعر ابو محمد. يقول عشنا زمان اوله غير تاليه، وتعاقبت سود الليالي سريعة، ونقول يا ليت اخره مثل ماضيه نخطي وخلينا زمننا ذريعة، ننسى حسناته ونذكر مساوية، ونقول فيه من الصفات الشنيعة، والوقت ما له ذنب لو كان نبسيه لطاح تركون البيوت الرفيعة. الناس فيها ناس تحتاج توجيه، والنقد والتوجيه ما تستطيعه، ولأن الريا والكذب ماني براعيها بدلتهم بفجوج الأرض الوسيعة. هو والله يا لولا خاطر فيه ما فيه، أمن الغضب لا حط فيهم وقيعة، لا تقول لي مخطي ولا أقول لك ليه، ما في رقبتي للرديين بيعة، أوامر الدين الحنيف ونواهيه، شريعة ما أخذت عنها شريعة، دامك تشوف اللي يشوفه وتانيه، في سلبهم ما هي عليك بهزيعة، يلعب لبو وجهين وخمس توجيه، ومصالح على نفاق وخديعة، يمدح في وجهه وإذا صد يعطيه، وهذاك نفس الوضع والوضع ضيعة، اكذب وجامل واجحد اللي تسويه، وتصير بين المجتمع في الطليعة، ولو كان يخطي الصدق جمرة قلب محدنا إدانيه، والكذب يجبر له نفوس وضيعة، لو كان يخطي صاحبك لا تخطيه، جامل ولا تنقد خطاه وصنيعه، اللي توده وده انك تجارية، لو كان يخطي وده انك تطيعه، وانا المجامل لست صيغة ولا ابغيه، ما هو قشر لكن قد هي طبيعة، العام كثرت العتب والمشاريع ولا جنت الا الجفا والقطيعه. قصيدة اخرى ابو محمد. ابشر ابشر. يقول لا نبخل بكرمه ولا نبخل بجاه، نتعب وندفع لاجلها ما تهيأ، وانا بذلت الجهد كله من اقصاه، ولا عليكم يا جماعة غبية، نصيت لي رجال ما ودي انصاه، جيته وسكت الجاه عنده وعيا، حسبي والله مجيه وملفاه، لكن مضت ما عاد فيها مليا، قمت اتنقى له من الشعر والخاه، وقفه وراه وصد عني كذيا، راسه اللي يعدوها للطيب والطاه، متجرد من المرجله والحمية، والبشت يا كرسي يبي شخص يزهاه، وهذا ومثله وش جابها هنيا، يستاهل المنصب ويستاهل الجاه، بيت عشر وادعار المحيا، شيخ من الروقه وطروقه مخلاه، لو وصله المحتاج رحبه وحيا، قرمن يصب السمن من فوقه يمناه، لو تطلب سطح القمر قال هيا، كن الجمايل لبنج الوجه مهداة، لو انها عن نجد في ماربيه قالت نعم، والمرجله والبهاه ما نالها رجل يحب السفيه، لان الجمايل ما تجي بالمضاهاه، يتعب عليها واحد ما تفيا، يا قربها على المطاليت قرباه، على ردي الراس بعده الثريا، ومن حرم منها وش حتى مسماه، لو يمتلك ثروة قصوره العليا، اما يروح روح تمقيط ورشاه، ولا يخلد مع سكينة وريا، كل الطيور تطير، لكن يا ابويا اهل حر حر ولا حدي حدي. صح لسانك بيض الله وجهك. اما الان قصيدة مع شاعرنا عبد الله السميري. قول يا الله يا المعبود يا رحماني، يا الواحد الواحد ولا لك ثاني، ارفع لك يديني واقول اهديني يا فاتح لرزاقك البيباني، صلي على وجه الرسول وسلم نبيك الموعود بالغفراني، واللي بعد من فوق هذا المنبر يا رب تهديني وتصلح شاني. العفو يا الحفل يا حضارة، لحظات من شان الله ثم من شاني، هدوء يا جمهوره وشعاره اللي دعوا باسمي ودوري جاني. بسم الله ابعد نقلع الرحلة على متن مكوكي الفيحاني، على اتباع اميال يا المتاره، نبي نخش اجواء وعالم ثاني، نطلع على سطح القمر شعريا واكيد بنحصل سعد جدراني. بقول له يا ابو محمد شفني لا قالوا اني جيت لك قل جاني، وانا عن اذنك راح اعمل جولة ولا تجي بالبرج لو ناداني، بزود الارض كذا معلومة في حفظ ديني وختم قراني، وثقف الشعار شاعر شاعر ومتع الجمهور بالمجاني، جمهوري يدندن وانا بغني على صدى صوتي وعزف الحاني، اللي يبى في النصح يحفظ عنده العمر فاني والبنادم فاني، واللي يبى في المدح يطلب عزه ولا له الا غالي الاثماني، واللي يبى في البل فانا راعيها يشدو خوالي ويشدو عماني، واللي يبى في القنص ياخذ عنده ولا له الا الخشب والغزلاني، واللي يبى في العشق يطرب نفسه بعاطفه الشعر والوجداني، ونهبط بحفظ الله على ارض الله شرق الخواره غرب منها كراني، في موطن ابائي ومسقط راسي تغيبجه لا انت يا مراني، هنا وهنا الكلام الاول وهنا الكلام الثاني، يا محمد بن منير ابى اخذ منك شطرا الى مس حسي ووجداني، بفرمته واركبه باسلوبي الشعري ووزاني وقفاني، اما تقول الناس صح لسانك ولا تقول الناس صح لساني، يا ناشد عني فانا عبد الله، اخذت ميداني وانا حميداني، اسمي على وجه الزمن خلدته والوقت يكتبني من يقراني، ويا ناشد عني وعن جداني الا تسامر هم ذخر جداني، ويا ناشد عني ومن هم ربعي خبر المصطفى العتباني، رغم اني مصرح قبل هالمرة لين القريب والبعيد حاني، مع ذلك بعطيك كم من جرعة عشان تذكرني ولا تنساني، تبي تعرف عن ضيفنا وش فاله؟ البن والهيل وظهر لباني، تبي تعرف عن جارنا وش حقه؟ قدره مع الشيبان والشباني، تبي تعرف عن تخيلنا من دونه نارد على الموتر الحمر من داني، هذا فقط نبذه، واذا ما كفت عندك رقم جوالي وعنواني، لا عاد تزعجني وترفع ضغطي، اللي بلاك الله لا تبلاني، عرفتني ولا بل انت بصاحي، مجنون وانا مبتلش بجناني، مجنون وانا مبتلش بجناني. سلامتك. صح لسانك. قصيدة اخرى للشاعر. لا بشيل لكم شيء وانك ما زي يقول يا منشدني عن الحال وشهوله، لا تنشدني عن احوالي اشوالي، بين صمت المستحيلة ومعقوله، كل شيء صار يطري على بالي، النهار شوي والليل يطوله، وانا اقول شوي ونطول بالي، كان جيت لين العود. المحبة تطرح الرجل من طوله. انشد اللي جرب المر والحالي، غلطة الخلة لا جات مقبولة. يا حلا الزلة إن جات من غالي، يا حلا الزلة إن جات من غالي. سلامتكم. سلام الله صح لسانك. أما الآن قصيدة ومع الشاعر عبد الرحمن بن. أنا لانقطع صوت الونس والعباد رقود، من الثلث الأوسط لين نجم السحر ينقاد. تسريني هجوس الضماير بدون حدود، مثل ما يسري حملة الموتر الكداد. حزين وطولت الخلا والليالي السود، أنا وش حديني على الحزن والمقعاد. أغطي السعادة كل نشمي وراعي ذودي، حدر الربيع ويلحق الصيف في المسناد. وانا لي 3 سنين ولا 3 وزود، اكامد جروحي في التقى والبلا يزداد. ويصفق قلبي في الحشا صفقة العبرود، مع نور عقد العايدي حزة الميلاد. على حزته وين النشامة وانا موجود، على لكزس يلعب بينه على العداد. ابي خوة اللي خوته لي علاج سبود، ما هي خوة اللي معي مرن ومرن صاد. عسى السافل اللي نافعه دايما مجحود، فدا الطيب اللي يربطه فيك ملحوزات. وانا اللي بري من سوالفك يا مقرود، طرت لي علومك جعل عرفك علي ما عاد. تشره علي وتلحق الشره المنقود، تغط الجميل وتجحد الطيب يا جحاد. وانا كل يوم اظهر من الدايره واعود، وصلت المخول لكن الواسطه ما فات. تجيها الاوامر واضحه لا يحوي بنود، وقال اتعذر منك ما عندي استعداد. علي الحرام اني معك باذل المجهود، لكن ما معي سلطه عليهم يا ابن الاجواد. انا واحد من الشعب ماني من ال سعود، ابي اللي يسرك يا رفيتي ورا الله راد. جمايل وعرضت الجمايل هبوب النود، مرارة غراب لا تعين ولا ينصاد. وحنا عليك نجود ولا نميلك جود، ولا عاد نبغى لا مديح ولا قصاد. ما دام المدايح منك ذنب عليه شهود، مثل ما يقولون الغيورين في بغداد. نبي الفكه من ايران ما من وراها فوت، ولا عاد نبغى زعفران ولا سجاد. سلامتكم. صح لسانك، بيض الله وجهك يا ابو محمد. اما الان قصيده بعنوان محمد الصحاف ومع الشاعر عبد الله. قولي الله يمعين يا رواف، لتسمح امري وتهديني لمن ظلالك ذروي الحاف، ينبدل العسر بليني لتوكلت بك مخاف، ادوس روس الشياطيني. وين انت غايب يا ابو عساف، وحشتني يا احمر العيني، ولا ترى ما علي خلاف. طيب وربي معافيني، لكن سويت لي كم قاف اسمعها ربك تجاريني. الحق والعدل والانصاف نقطة قلم بين قوسيني، وزارة الشؤون والاشراف اشكيلها ما تشكويني، وزيرنا السيد العساف ما الله بهاديه يعطيني، مكاين الالي الصراف اللي تطلع ملاييني، يصلح لها مثل ابو نواف يسحب بدل الفه الفيني، وانا معدي على المشراف واقرب منافس وموازيني. يا اهل المصالح يا اهل الاهداف تريحوا يا مساكيني، نسدكم والحمول خفاف على ظهور البعاريني، بالمختصر والسنين عجاف بقول والناس تحيني. ما قال محمد الصحاف قال الصعوط المجانيني، اشوف شيات ما تنشاف تحير اقدام رجليني، مشيت قدم ورجعت خلاف من منكر شافته عيني، والدين والسلم والاعراف عن بعض الاشياء تعديني. وانا كيف واحمي الميقاف وربعي صعوط المجانيني. سلامتك. صح لسانك. قصيدة أخرى عبد الله. يقول عمر السامعين يطول. ها يا غايب متى وقت الوصول، أنا على نار انتظر رجعتك لو طال الغياب. يا همي اللي لو يزول العمر كله ما يزول، يقرب من اللي في يدي وابعد علي من السحاب، يا صيف عمري يا ربيع العمر يا غلا الفصول، يا فرحتي يا سلوة الايام يا انواع العذاب، يا بحر جده يا شفا الطايف يا حايل وش اقول، يا تراث مكة يا حضارة نجد يا بهاء والضباب، يا نغمة الاوتار يا عزف الموسيقى والطبول، يا ضحكة الاحباب ما بين التغلي والعتاب، يا عنفوان الخيل يا وقفات ماضين الفعول، يا نشوة الكسبان يا عزة عزيزين الجناب، يا ضحكة الاطفال يا النظرات الطلفة الخجول، يا هيبة السلطان يا قدر الحاء حق الرقاب، يا حكمة العاقل يا عطف الام يا معنى القبول، يا لذة الماء في ضم الضميان يا عذب الشراب، يا معجم الاخلاق يا فارس تعاليم الاصول، يا روعة الابداع يا بك المبادئ والاداب، فديت عمرك يا بعد عمري جعل عمرك يطول، احسب حساب اللي حسب الحساب حسبتنا حساب، بجاه رب ام القرى والقدس وبجاه الرسول، انا مصاب وواجبك يزم باسعافه المصاب، صبرت حول وحال حول الحول واستقبلته حول، وانت ترقد في قلبي وقلبي فيك ذاب، وجيتك وانا كلي غلا جيتك وانا كلي ميول، النفس رضاك حضرت والقلب رضاك استجابة، عجزت يا اصعب طلوع اسالك يا اصعب نزول، تصمت ولا احكي لك سؤال، اصمت ولا تحكي جواب، عزلتني عن عالم ما كنت انا عنه معزول، اطرد وراك العمر كله كني اطرد لي سراب، سمعت قولي وانت قلي ودي اسمع ايش تقول، اطرد لك السؤال وانت الجواب. سلام. قصيدة مع الشاعر عبد الرحمن بن بديع. يقول خلوني يقضي لزومي واضرب الباب، يغنيني الله ولا بعض الميانه، يا ليتني ما وثقت ببعض الاصحاب لعادها الله ولا يسقى زمانه. العام من شان عينه نزع الاحباب ونقوم ونطيح يوم الشانه شانه، واليوم صرنا بعينه مثل الاجناب حتى سلامه علينا فيه اهانه. عز الله ان جنينا به تغراب لا هي زبدي ولا هي عنصلانه، يا جامع الشمل جنب خاطر طاب لا عاد اشوفه تراها مع كمانه. لا تحسب المشكلة طبنا ولا طاب، المشكلة ما سلمنا من لسانه، والهرج ما عقب الطيب ولا عاب ولا ينزل رفيع من مكانه. الهرج ما له عن الاجواد مجناب لو جنبه للمجامل والجبانه، اللوم كله على ابو زيد وذياب لا قام كل على صهوة حصانه. دم العرب عن بعضها صارت احزاب تبكي على الرافدين ارض الكنانه، انا اشهد اني ضحية بعض الاسباب هقيتني هقوة ما هي تكانه. لو شيمة الشخص مع الاسماء ولا القاب قبل اسم جنسيته واسم الديانة، ما شيف مثلي بشر تخدع وترتاب وتذوق طعم التنكر والخيانة. من طاع شوري يجنب شجرة الداب، احيانا البعد نوع من الفطانه. بعض الرياجيل يبرى لك وكذاب ما غش بعض الملوك الا البطانة. اما توفقت في عكفان الاشناب اللي ذراها على الصاحب حصانه، ولا اقطع الصوت مرة واغلق الباب واكتب على الباب مغلق للصيانه. سلامتكم. سالم وغانم، قصيدة مع الشاعر عبد الله. اول شيء قدام الختام باسم ربع الجعده وباسم قبيلة عتيبة اشكر اخوي بن بديع على حضوره بيض الله وجهه تاج راسه يا حرام، واشكر مدينة المتالق بعد بيض الله وجهه في كلامه فينا، واشكركم انتم على الاستماع مصورينكم وكلكم طاقم الحفل كله. يقول يا محمد بن الذيب ما فردا خير، ما في احد منا بنى له عمارة، لكن يا ابن الذيب مسيك بالخير احسن ركوب البدي ولا الغماره، تاقف جبل في وجه كل الاعاصير وانت اللبيب وتفتهم بالاشارة، بذكرك وانت ما تحتاج تذكير، ينطق على الشعار في كل حارة. وش صار قبل اعوام في شعب كشمير، عادك معه ولا سحبت السفارة؟ اسواق الاسهم خسروا الاوامير واعذارهم بان التجارة شطارة، اللي عكست السير لا تعكس السير، خذ الحذر قدمك مرور واشاره، وقول يا جحا ولا تهون المسامير، نعلم النجار فن النجاره، والبيه والباشا بتوع الدنانير، اسمائهم والقابهم مستعارة. مرة عزمني واحد منهم يصير في شارع تغريك فيها الاناره، قصر وحديقه وانخلاط على بير وسور تسولف صرته عن جداره، وخمسة خدم من سفرجيه وشوفير لا حمل الرخصة ولا الاستمارة. قل وش يصير؟ اقول ما ادري وش يصير، بس الاكيد انه بعصر الحضارة، حمى طيور، فلونزا خنازير، ضغط الكلاب، فقر دم الوباره. بتعرف فعول الحقير بالعقاقير اجل تجاربها على جسم فاره، ترى مطيح مقيط برشاف في البير هو السبب في موته واشتهاره، والنازيه هتلر بعد واصل السير هزيمته ما تعترف بانتصاره، سقراط يسقط كتابة شكسبير يسقط من التاره ويحسدها تارة، وليني كبع العرب توني بلير 11 سبتمبر وبرج التجارة، نعيش في واقع كأنه زمهرير ما تنخفض حتى درجة الحرارة، الحاضر يشبه بالقصص والفوازير، مستقبل الأمة وشيك انهياره، والعبد يصبر لولتها المقادير من يستجير بولي الكون جاره، اسمع كلامي يا صبي المخاسير واقرا علوم اسدل عليها الستارة، نافس على الدوري على اقل تقدير، يا تنهزم ولا تفوز بجداره، ازرع ولا تحسب حساب العصافير، كبر على الشيطان في عقر داره، وكلمة تعال افضل من ابليس كمهير، طعم الحلاوة غير طعم المرارة، ومغنتك ما انت تشوف المناصير، واقولها لكم بصريح العبارة، لا خير في الخرقة ولا خير في السير ولا في الوزير اللي بليا وزارة، وسالمك خير ونعم سالمك خير، فضل قاري مثل ما حفظ قارة، دامك بخير من الله في خير، سواق طاره وان سواق طاره، جدك خضير وهم انا جدي خضير، لشن غارة هذا شن غارة، له للحى عندي معزة وتقدير، ما هي معزة سيف ولا اثاره، من سبهم بنقول له يا غبي طير، وابعد عن الدين ولا الطهارة، وشعر ما تطرب له سموع الجماهير، نظم خسارة واستماعها خسارة، ما اقول غير الله يعين المشاهير، خصوصا اللي يستحل الصدارة، جعل الخيام سحابه من زبير، يمطر على كل الخليج بغزاره، ويسقي وطن ست البنات الغنادير اللي معاصمها زهت السواره، على البحر ما يرسل للبوابير، والحكي تكفي عن طواله وقصاره، والقايد اللي ما يقود الطوابير يرجع مع الافراد يمسك خباره. السلام عليكم. سالم وغانم. أيها الحضور، نختم هذه الأمسية بقصيدة أخيرة ومع الشاعر المتألق عبد الرحمن بن بديع، فليتفضل. القصيدة مطلوبة وما قديمة، أخاف أضيع فيها. يقول يا سعود يا مشكاي وش التدابير، لا تشتكي جور السنين وشطفها، جور السنين يحل ويمر ويصير، راجع زمانك واكثر الناس شطها، الناس لاحقها من الوقت تاثير، وتصبر على ماس السنين وصرفها، تميل ميلات المقادير وتغير، وان وصفت بتعذب اللي وصفها، واحرص على ضرب الرجال المناعير اللي دروب المرجله تحترفها، تلقى الخوتهم معزة وتقدير ومجالس ما دنست من عرفها، لا قدر الله ثم عمتك المقادير، الرجل منهم وقفته لا وقفها، تسوالها فزعة صفوف وطوابير، ما هو بلا شاف الصبايل حرفها، يضرب على الشدة كما سال بالزين، وتمم به الديرة وهو في طرفها، ولا ذا رفقتها مهونه وتقصير، وتكثر على روحك وتكسر حسبها، والرفقه اللي ما تدلك على خير الله يلعنها ويلعن جدفها، ولا تراضع جاهلين المحاضير، لو تعترض لك كلمة اللاش طفها، احفظ لسانك لا بلوك المعاذير، والكلمة اللي دون ميزانه خذها، يجوز ترمي كلمة دون تفكير، والصبح سودان القلوب تحطفها، واصدر اليماعة صدار تبعير لا ترتجيها، واطلب الله خلفها، ترى النصيب يصيب ما فيه تغيير، لو تجبد ابوج البحر وتغربها، وعذر الرجال الوافيه خليه يصير، ابيك تعذرها وتقبل اسفها، العذر يقبل ما حصل فيه تبرير، من الرجال اللي صريح هدفها، وفي كل شيء قد تجوز المعاذير الا على اعراض الرجال وشرفها. سلامتك. صح لسانك وبيض الله وجهك. لا زال في قصيدة مع الشاعر عبد الله. انا بعطيكم عبد الرحمن. يقول سلام لابن المسلمون يسوقها ابن المسلمون، سلام يتوارث مع الاجيال جيل بعد جيل، يستاهله سلطان بن وسام جعله ما يهول، لانه من الوزن الثقيل هدي لها الوزن الثقيل، تصله عبر بلاك بيري ولا عبر الايفون ولا على حساب تويتر ولا على حساب الايميل، تعرض على الشاشة عبر بث الفضائي التلفزيون بطراز فاخر والمدير فريش. يعني اخر موديل اقولها والناس يا سلطان مثلك يسمعون، لو الحصيل من النخيل ان كان ما زرع النخيل. سلطان يا سلطان بالمعروف الاولى الاقربون، وان قلت لي وش الدليل؟ اقول انا اعطيك الدليل. وش يزرعون اهل المزارع يا ترى؟ وش يحصدون؟ ما يصلون المستحيل او يصلون المستحيل. الناس لهوا في الحياة ويسرحون ويمرحون، والعمر فاني والبنادم في الزمن عابر سبيل، وميتون السابقون وحن ترانا لاحقون، والرابح اللي ما يلبس السندس يشربه سلسبيل. بعض العرب باسلوبهم وطبوعهم ما يصلحون، والبعض الاخر ما يعرفون الجزيل من الهزيل. به ناس منا يسخرون وناس منا يفخرون، وينشد جميل العازمي ويقول لك عنهم جميل. والاغبياء والله ما هموني ولا هم يحزنون، ما اصغي بسمعي واستمع في قول قوم قالوا قوم قيل. والعالم المتطفلين اموت واعرف وش يبون، اللي يشبون الفتيل ولا يطفون الفتيل. ان حدث العاقل بما يرضي غرور الجاهلون، من حق البحر القصير نفس البحر الطويل. شفنا كما كنا ولا زلنا نسدد في الديون، لا نقدر الطول الكثير ولا اقتنعنا بالقليل. ننطر يفضل كونغرس، ننطر يحل البنتاغون، ولا المناصب من مناصبها الرفيعة تستقيل. والكارثه لو بنجلاديش تنتصر على الكاميرون، والله ما تلقى من يخلص لك عميلنا من عميل. لا تغضب القلب الرحوم وتزعل الصدر الحنون، خليك لهم عبد المطيع تفوز بالقدر الجليل. وزعجتنا الواد الاخضر وزعجتنا النجدفون، لبو الوكيل المعتمد المعتمد، لبو الوكيل واللي يغني في قناة دبي مدري في فنون. يا الاصيل ابو بكر ولا ابي بكر الاصيل، واللي على قول المثل من دون حتى تنفدون، يقطع 20 كيلو ما قطع 20 ميل. واللي يمون احيان في احيان واجد ما يمون، من ببغ الردري وما شابه ومن هذا القبيل. والطيب اللي يحتمل ميقاف للعين يزبون، جات له بالطيب ولا جات بالسيف الصقيل. واللي يشوف البراق في المزوم، من حق يطر يقيم وحق يطر الرحيل. وش جا العرب وش في العرب يوم انهم يتظاهرون، شيء عن الامة دخيل وشيء من الامة دخيل. بالمختصر يا شعوب يا حكام هونها تهون، ما ودي اطيل الحكي لو واقع يقول طيل، اخاف بن شلحاط وامثاله عليه يزعلون من الزميل اللي ما يرضيها التجاهل للزميل. كثر السكوت يوصل الانسان مرحلة الجنون، كثر الحكي لا يبرد الحرة ولا يشفي غليل. سلم على ربعك بني هاجر عساهم يسلمون، سلام الربع عتيبة كل يوم وكل ليل. وقبل تحياتي عدد ما يفطرون الصايمون، ولكم معاه كل القدر ولكم معاه الشكر الجزيل. ولا يهون السامعون ولا تهون ولا اهون، والله ابو محمد يقدرني على رد الجميل، والله يقدرني يا محمد على رد الجميل. سلامتكم وبيض الله وجهكم واعذرونا مع عزيمنا ونستودعكم الله. في الختام أعزائي الحضور نشكركم جزيل الشكر على المتابعة والإنصات، كما نشكر شعراء هذه الليلة وشعراء الأمسية الشاعر عبد الرحمن بن بديع الشهراني والشاعر عبد الله السميري، يعطيهم العافية نشكرهم جزيل الشكر. أعزائي الحضور الآن فقرة التكريم، تكريم الشاعر الكبير عبد الرحمن بن محمد بن بديع. تكريم الشاعر عبد الرحمن بن محمد بن بديع. تكريم الشاعر المتميز عبد الله فيحان السميري. تكريم الشاعر مشهور بن هلال الجعيد، فليتفضل. تكريم للشاعر المتميز عبد الله متعب الجعيد، متعب بن عفنان الجعيد. تكريم الشاعر نايف هلال الجعيد، عفوا المنشد نايف هلال الجعيد. فارس سعود السميري. تكريم للشبل ناصر بن نواف الجعيد، فليتفضل. هدية مقدمة من خالد عمر الجعيد للشاعر فارس سعود السميري. وهدية مقدمة من أبناء خلف بن جحيفان الجعيد لخالهم سعد بن عامر الجعيد والعريسين. كذلك هدية مقدمة من أبناء غانم محمد الجعيد للعريسين. هدية مقدمة للشيخ فواز بن عجير العتيبي الروقي. أما الآن هدية مقدمة للإعلامي فارس بن عيد القثامي. أيها الحضور، أما الآن فقرة الأوبريت. نشكركم جزيل الشكر على المتابعة والإنصات. تقبلوا تحيتي وتقديري، محدثكم فارس القثامي. شيلة مهداة من أبناء الشيخ مسفر جحيفان الجعيد إلى أبناء الشيخ سعد بن عامر الجعيد. مرحبا ترحيب تنساقها برك الخيال، والمزون الممطرة والسعد في بالها، ذي حلال يدرج كيفها وسط الدلال، تكرم الضيفان والجار لا من جالها، عند لا تجعد والنعم يكرم السبال، الوفا عنوانها والظفر من فالها. مرحبا ترحيبة سقاها برق الخيال، والمزون الممطرة والسعد في خيالها، في حلال يدرج كيفها وسط الدلال، تكرم الضيفان والجار لا من جالها، عند لا تجعد والنعم يكرم السبال، الوفا عنوانها والكرم من فالها، الوفا عنوانها والظفر من فالها. مرحبا ترحيب تنسقها برق الخيال، والمزون الممطرة والسعاد في خيالها. مرحبا ترحيب تنسقها برق الخيال، والمزون الممطرة والسعاد في خيالها، في حلال يدرج كفاها وسط الدلال، تكرم الضيفان والجار لا من جالها، عند لا تجعد والنعم يكرم السبال، الوفا عنوانها والظفر من فالها، عند من مدى تجود مثل عد زلال بن عامر، يعزبون المراجل وجالها، في يمين درعهم النالية قال طال تستوي فيها المدايح وهو يزالها، ليلة لا شع نور الفرح والابتهال، مبروكك يا ليلة كلنا نسعى لها، ليلة يا طيبة يطيب فيها الاحتفال، يا عساها دايم ايامها وليالها، بحضور الطيبين الكرام من الرجال، ليلة ما مثلها في الليالي الحالة، يا مشاري الف مبروك يا مسند خوال، والنعم من عزوة عمها من خالها، يا كفوف للعطا مرخصة جهدا ومال، والفخر والمجد والطيلة ترقى لها، يا محمد الف مبروك يا وافى الخصال، يا عزيز من عزاز تعد رجالها، يا عسى وافراحكم دايما طول الليال، والفرح عنوانها والسعد يبرى لها. مرحبا ترحيب تنسقها برق الخيال، والمزون الممطرة والسعد في خيالها، والنعم يكرم السبال الوفا عنوانها والظفر من فالها عند من مهدى تجود مثل عدن زلال بن عامر يحسبون المراجل ودلها في يمينه درعه مهنا ليا قال طال تستوي فيها المدايح وهو يزالها ليلة لا شع نور الفرح والابتهال مبركك يا ليلة كلنا نسعى لها ليلة يا طيبة يطيب فيها الاحتفال يا عساها دايم ايامها وليالها في حضور الطيبين الكرام من الرجال ليلة ما مثلها في الليالي الحالة يا مشاري الف مبروك يا مسند خوال والنعم من عزوة عمها من خيرها يا كفوف للعطا مرخص جهدا ومال والفخر والمجد والطيلة ترقى لها يا محمد الف مبروك يا وافى الخصال يا عزيز من عزاز تعد رجالها يا عسى وافراحكم دايما طول الليال والفرح عنوانها والسعد يبرى لها. شيلة مهداة من أبناء الشيخ مسفرج حيفان الجعيد إلى أبناء الشيخ سعد بن عامر الجعيد. مرحبا ترحيب تنساقها برك الخيال والمزون الممطرة والسعد في فالها ذي حلال يدرج كيفها وسط الدلال تكرم الضيفان والجار لا من جالها عند لا تجعد والنعم يكرم السبال الوفا عنوانها والظفر من فالها. مرحبا ترحيبة سقاها برق الخيال والمزون الممطرة والسعاد في خيالها في حلال يدرج كفاها وسط الدلال تكرم الضيفان والجار لا من جالها عند لا تجعد والنعم يكرم السبال الوفا عنوانها والكرم من فالها الوفا عنوانها والظفر من فالها. مرحبا ترحيبة سقاها برق الخيال والمزون الممطرة والسعاد في خيالها. مرحبا ترحيبة سقاها برق الخيال والمزون الممطرة والسعاد في خيالها في حلال يدرج كفاها وسط الدلال تكرم الضيفان والجار لا من جالها عند لا تجعد والنعم يكرم السبال الوفا عنوانها والظفر من فالها عند من مهدى تجود مثل عدن زلال بن عامر يحسبون المراجل ودلها في يمينه درعه مهنا ليا قال طال تستوي فيها المدايح وهو يزالها ليلة لا شع نور الفرح والابتهال مبركك يا ليلة كلنا نسعى لها ليلة يا طيبة يطيب فيها الاحتفال يا عساها دايم ايامها وليالها في حضور الطيبين الكرام من الرجال ليلة ما مثلها في الليالي الحالة يا مشاري الف مبروك يا مسند خوال والنعم من عزوة عمها من خيرها يا كفوف للعطا مرخص جهدا ومال والفخر والمجد والطيلة ترقى لها يا محمد الف مبروك يا وافى الخصال يا عزيز من عزاز تعد رجالها يا عسى وافراحكم دايما طول الليال والفرح عنوانها والسعاد يبرى لها. مرحبا ترحيبة سقاها برق الخيال والمزون الممطرة والسعاد في خيالها في حلال يدرج كفاها وسط الدلال تكرم الضيفان والجار لا من جالها عند لا تجعد والنعم يكرم السبال الوفا عنوانها والظفر من فالها عند من مهدى تجود مثل عدن زلال بن عامر يحسبون. أشع نور الفرح والابتهال. مبروكك يا ليلة كلنا نسعى لها، ليلة يا طيبة يطيب فيها الاحتفال، يا عساها دايم أيامها وليالها. بحضور الطيبين الكرام من الرجال، ليلة ما مثلها في الليالي الحلا. يا مشاري ألف مبروك يا مسند خوال، والنعم من عزوة عمها من خلاها. يا كفوف للعطا مرخص جهدا ومال، والفخر والمجد والطيلة ترقى لها. يا محمد ألف مبروك يا وافى الخصال، يا عزيز من عزاز تعد رجالها. يا عسى وافراحكم دايما طول الليال، والفرح عنوانها والسعاد يبرى لها. مرحبا ترحيبة سقاها برق الخيال، والمزون الممطرة والسعاد في خيالها. بحلال يدرج كفاها وسط الدلال، تكرم الضيفان والجار لا من جالها. عند لا تجعد والنم يكرم السبال، الوفا عنوانها والظفر من بالها. عند من مدى تجود مثل عد زلال، ابن عامر يعزبون المراجل ودلال. في يمين درعهم هالنالية قال طال، تستوي فيها المدايح وهو يزالها. ليلة لا شع نور الفرح والابتهال، مبروكك يا ليلة كلنا نسعى لها. ليلة يا طيبة يطيب فيها الاحتفال، يا عساها دايم أيامها وليالها. بحضور الطيبين الكرام من الرجال، ليلة ما مثلها في الليالي الحلا. يا مشاري ألف مبروك يا مسند خوال، والنعم من عزوة عمها من خلاها. يا كفوف للعطا مرخص جهدا ومال، والفخر والمجد والطيلة ترقى لها. يا محمد ألف مبروك يا وافى الخصال، يا عزيز من عزاز تعد رجالها. يا عسى وافراحكم دايما طول الليال، والفرح عنوانها والسعاد يبرى لها. مرحبا ترحيبة سقاها برق الخيال، والمزون الممطرة والسعاد في خيالها. بحلال يدرج كفاها وسط الدلال، تكرم الضيفان والجار لا من جالها. عند لا تجعد والنم يكرم السبال، الوفا عنوانها والظفر من بالها. عند من مدى تجود مثل عد زلال، ابن عامر يعزبون المراجل ودلال. في يمين درعهم هالنالية قال طال، تستوي فيها المدايح وهو يزالها. ليلة لا شع نور الفرح والابتهال، مبروكك يا ليلة كلنا نسعى لها. ليلة يا طيبة يطيب فيها الاحتفال، يا عساها دايم أيامها وليالها. بحضور الطيبين الكرام من الرجال، ليلة ما مثلها في الليالي الحلا. يا مشاري ألف مبروك يا مسند خوال، والنعم من عزوة عمها من خلاها. يا كفوف للعطا مرخص جهدا ومال، والفخر والمجد والطيلة ترقى لها. يا محمد ألف مبروك يا وافى الخصال، يا عزيز من عزاز تعد رجالها. يا عسى وافراحكم دايما طول الليال، والفرح عنوانها والسعاد يبرى لها. شيله مهداه من بدر بن نايف الجعيد إلى أبناء الشيخ سعد بن عامر الجعيد بمناسبة زواج العريس محمد بن سعد الجعيد والعريس مشاري بن سعد الجعيد. كلمات الشاعر عبد الرحمن بن مصيص الجعيد، أداء المنشد نايف بن هلال الجعيد. مبروك يا محمد يا قرم العيالي، مبروك يا اللي من ذخر ناس شجعان، ومبروك يا مشاري يا ذرب الفعالي، أقولها والله من صادق لسان. بصمة إبداع. يا تسعفر بيوت جزالي، يا تشغلي يا تبالغ يا هاجس حفر بيوت جزالي، يا بيات شر غالي يا تنبال ثمان. باسم ابو نايف نعد الطوالي، بدر دايم آل العز عرفان. قصيدة يدي بها للرجال، للي لهم في ساحة المجد عنوان. أهل الكرم والكذا وسط الدلال، ميقافهم واحد وميراث جدان. سلام مني عد برق الخيال، سلام يا أهل الحفلة رافعا وضيفان. في حفلة محمد رفيق الخصالي، راعى الوفا والطيب من طول الأزمان. ومشاري المحزن بوقت القتال، خصم على الميقاف لاحان عدوان. أنا أشهد إنك في طول الليالي، شيخ ولد شيخ على العز طنخان. أفعالهم والله ما هي قلالي، ذوي غصن والنعمة في كل ميدان. مبروك يا محمد يا قرم العيالي، مبروك يا اللي من دخل ناس شجعان. ومبروك يا مشاري يا درب الفعالي، يا قولها والله من صادق لسان. يا هاجس حفر بيوت جزالي، يا بيات شر غالي يا تنبال ثمان. باسم ابو نايف نعد الطوالي، بدر دايم آل العز عرفان. قصيدة يدي بها للرجال، للي لهم في ساحة المجد عنوان. أهل الكرم والكذا وسط الدلال، ميقافهم واحد وميراث جدان. سلام مني عد برق الخيال، سلام يا أهل الحفلة رافعا وضيفان. في حفلة محمد رفيق الخصالي، راعى الوفا والطيب من طول الأزمان. ومشاري المحزن بوقت القتال، خصم على الميقاف لاحان عدوان. أنا أشهد إنك في طول الليالي، شيخ ولد شيخ على العز طنخان. أفعالهم والله ما هي قلالي، ذوي غصن والنعمة في كل ميدان. مبروك يا محمد يا قرم العيالي، مبروك يا اللي من دخل ناس شجعان. ومبروك يا مشاري يا درب الفعالي، يا قولها والله من صادق لسان. واختامها ما فيها جدالي، يهدي لكم شري ومن ذوق الالحان. كلمات الشاعر فارس بن سعود السميري، أداء المنشد نايف بن هلال الجعيد. لا الجعيد اللي نباهم يشرف، ستر العذارى لبسات الزمايم، ركن من عتبه يذري ذراهم، لحم في جو المواقف حايم. افعولهم مثل النجوم المطلة، على سما المجد المخلد شعايم. بصمة إبداع. يا منبر الشعر ماني بنايم، علي أنا الحفلات لو بنايم. يا منبر الشعر ماني بنايم، مالي أنا الحفلات لا غبت لايم. أنا ما أعرف الشيخة اللي توزع، الشيخة اللي في كروت العزايم. أما مدحت اللي تعين فعوله، المدح ما تعطى قبل تأخذ حقوقه، ولا ترى الشاعر ليا مهايم. كثروا على الساحة وكل يغني، لو كان ما له من قصيده غنايم. والله لو ان المدح ينطق لسانه، يقول مالي بالمهبة المزايم، يقول مالي بالمهبة المزايم. ودي وزير الداخلية محمد يمنع شيوخ الكيمرة والولايم. أما لي رحب جعيد في محله، شرواه لبس المدح لبس العمايم. يز المدايح والمدايح تباها، وقدر المدايح في فعول الصدايم، وقدر المدايح في فعول الصدايم. لا الجعيد اللي نباهم يشرف، ستر العذرة لابسات الزمايم. ركن من اعتباه يذري دارهم، لحم في جو المواقيف حايم. افعولهم مثل النجوم المطلة، على سما المجد المخلد شعايم، على سما المجد المخلد شعايم. النعم الطيب قرين مع اسمه، يوم المراجل الدواهين عايم. ومن دون قاصر في رجال المهمة، كان الجعيد اللي ذبح له تمايم. بيوتهم منصى شيوخ وطراقي، يفرق كرمهم عن جميع الكرايم، يفرق كرمهم عن جميع الكرايم. صوت المراحب عند بابه يشادي، رعد غر والمباخر نسايم. الضيف كان في حلالهم معزب، يوم الكرم ما هو بذبح البهايم. من الجلاب وحس منطق وريبه، قبل الشحم ومباهرة التوايا، قبل الشحم ومباهرة التوايا. مثل المقام اللي عنينا عشانه، كسابت الطلة بقوة العزايم. مقام ابو مهنا مقام يجمل، رجل تحفه النواميس دايم. لربعة مع الغريب تدلى، ذخر الغصن اللي سوت الغمايم، ذخر الغصن اللي سوت الغمايم. غيث على الضامي قراح مصفى، وشر على قلوب الخصوم الغرايم. ناره لضيفانه يحالي سناها، نور الصباح اللي يفج الضرايم. الله يبارك له ويسعد عياله، ويكفيهم الله صدوف الطمايم، ويكفيهم الله صدوف الطمايم. مشاري وذرب المناهج محمد، دايم مع سلوم المراجل مدايم. الرجل تثبت سمعته من ذراعه، والطيب طرقه والهقاوي قوايم. من لا يجمل سمعته من يمينه، ما يسعف عزمه لقطع الخرايم، ما يسعف عزمه لقطع الخرايم، ما يسعف عزمه لقطع الخرايم. شيله مهداه من بدر بن نايف الجعيد إلى أبناء الشيخ سعد بن عامر الجعيد بمناسبة زواج العريس محمد بن سعد الجعيد والعريس مشاري بن سعد الجعيد. كلمات الشاعر عبد الرحمن بن مصيص الجعيد، أداء المنشد نايف بن هلال الجعيد. مبروك يا محمد يا قرم العيالي، مبروك يا اللي من ذخر ناس شجعانه، ومبروك يا مشاري يا ذرب الفعالي. أقولها والله من صادق لسانه. بصمة إبداع. يا هاجس عفر بيوت جزالي، يا بيوت شغالي، يا جبال يا هاجس عفر بيوت جزالي. شعر غاليات بالاثمان. باسم ابو نايف نعد الطوالي، بدر دايم آل العز عرفان. قصيدة يدي بها للرجال، لا لهم في ساحة المجد عنوان. أهل الكرم والكذا وسط الدلال، ميقافهم واحد وميراث جدان. سلام مني عد برق الخيال، سلام يا أهل الحفلة رافع وضيفان. في حفلة محمد رفيق الخصالي، راعى الوفا والطيب من طول الأزمان. ومشاري المحزن بوقت القتال، خصم على الميقاف لاحان عدوان. أنا أشهد إنك في طول الليالي، شيخ ولد شيخ على العز طنخان. أفعالهم والله ما هي قلالي، ذوي غصن والنعمة في كل ميدان. مبروك يا محمد يا قرم العيالي، مبروك يا اللي من دخل ناس شجعان. ومبروك يا مشاري يا درب الفعالي، يا قولها والله من صدق لسان. يا هاجسي حفر بيوت جزالي، يا ابيات شعر غاليات بالاثمان. باسم ابو نايف نعد الطوالي، بدر دايم آل العز عرفان. قصيدة يدي بها للرجال، لا لهم في ساحة المجد عنوان. أهل الكرم والكذا وسط الدلال، ميقافهم واحد وميراث جدان. سلام مني عد برق الخيال، سلام يا أهل الحفلة رافع وضيفان. في حفلة محمد رفيق الخصالي، راعى الوفا والطيب من طول الأزمان. ومشاري المحزن بوقت القتال، خصم على الميقاف لاحان عدوان. أنا أشهد إنك في طول الليالي، شيخ ولد شيخ على العز طنخان. أفعالهم والله ما هي قلالي، ذوي غصن والنعمة في كل ميدان. مبروك يا محمد يا قرم العيالي، مبروك يا اللي من دخل ناس شجعان. ومبروك يا مشاري يا درب الفعالي، يا قولها والله من صدق لسان. واختامها ما فيها جدالي، يهدي لكم شعري ومن ذوق الالحان، ومن ذوق الالحان. كلمات الشاعر فارس بن سعود السماري، أداء كل من المنشدين رايد غازي العصيمي وطلال حمد الحارثي. يا منبر الشعر ماني بنايم، ومالي عن الحفلات لا غبت نايم. أنا ما أعرف الشيخة اللي توزع، الشيخة اللي في كروت العزايم، الشيخة اللي في كروت العزايم. يا منبر الشعر ماني بنايم، ومالي على الحفلات لا غبت لايم. انا ما اعرف الشيخة اللي توزع، الشيخة اللي في كروت العزايم. اما مدحت اللي تعينا فعولا، المدح ما ينباع لا سام سايم. الشعر تعطى قبل تاخذ حقوقه، ولا ترى الشاعر لي قام هايم. كثروا على الساحة وكل يغني، لو كان ماله من قصيده غنايم. والله لو ان المدح ينطق لسانه، ليقول مالي فالمهبة اللزايم. ودي وزير الداخلية محمد، يمنع شيوخ الكاميرا والولايم. اما لي رحب جعيد محله، شرواه لبس المدح لبس العمايم. يسهل المدايح والمدايح تباها، وقدر. المدايح في فعول الصتايم، لدى الجعيد اللي نباهم يشرف ستر العذار لابسات الزمايم. ركن من عتبه يذري ذراهم، لا حامي في جو المواقف حايم، فعولهم مثل النجوم المطلع على سما المجد المخلد شعايم. النعم للطيب قرين مع اسمه يوم المراجل الدواهي نعايم، من دون قاصر في رجال المهمة كان الجعيد اللي ذبح له تمايم. بيوتهم منصى شيوخ وطراقي، يفرق كرمهم عن جميع الكرايم، صوت المراحب عند بابا يشادي، رعادي غرا والمباخر نسايم. الضيف كان في حللهم معزب يوم الكرم ما هو بذبح البهايم، لين الجناب وحسن منطق وريفه قبل الشحم ومبهرات توايم. مثل المقام اللي علينا عشانه كسابة الطلب قوى العزايم، مقام ابو مهنا مقام مجمل، رجل تحفه النواميس دايم. له ربعة مع الغريب تدلى ذخرا لغصن اللي سوات الغمايم، غيثا على الضمي قراح مصفى وشرا على قلوب الخصوم الغرايم. نارا لضيفنا يا حالي سناها، نور الصباح اللي يفج الظلايم، الله يبارك له ويسعد عياله، يكفيهم الله من صدوف الطمايم. مشاري وذرب المناهج محمد دايم مع اسلوب المراجل ندايم، الرجل تثبت سمعته من ذراعه والطيب طرقه والهقاوي قوايم. من لا يجمل سمعته من يمينه، ما يسعفه عزمه لقطع الخرايم. من لا يجمل سمعته من يمينه، ما